غادي نشرح لكم كيفاش الطريقة باش تخدم بالموس. اول حاجة خصك تعرف كيفاش تشد الموس. الا ما كنتيش كتعرف تشد الموس ما غاديش تعرف تحسن، كون متاكد من هذه القضية. كيفاش كتشد الموس؟ شوف الشدة ديال الموس كيفاش انا شاد الموس. خاص الصبعان ديالك باش شاد الموس خاصهم يكونوا بعاد على ال cisoir. بهذه الطريقة هذه كتحسن للزبون وهو مرتاح. ما خصكش تحسن للزبون وهو كيتمرد في الحسانه. تخدم بالموس طايح، ما تخدمش بالموس واقف. هنا فين كنحسن؟ كتحسن بالقدام ديال الموس كما كنوريكم. ما كتحطش الموس كامل وتجبد، ديما جبد البشره، جبد البشرة بالصبع الكبير. شوف الطريقة كيفاش كنخدم انا وحسن مرتاح، راه ماشي شي حاجة صعيبة. تستافد وتشوف كيفاش الطريقة كتخدم راه غادي تتعلم. ما حتى شي واحد ما زاد معلم باش تعيب على راسك. ولا من الاخطاء كيتعلم الانسان. mais هي لا تعلمتي وكان راسك صغير واستفدتي راه غادي تتعلم، غادي من départ تبدا وانت محترف. يعني كتاخذ هذه نقطة مزيانه كتدخلها في راسك وكتخدم بها، كتتعامل بها. تاخذ هذه طريقه مزيانه كتعامل بها، تولي كلك مزيان، نقطة على نقطة كيحمل الواد كما كيقولوا. كاين بعض الزبناء كيتشكاو، مثلا كيكون كيحلق عندك حتى كيحلق شي بلاصة اخرى، كيقول لك انا ما حلقتش عندك حتى ناضي الحبوب، ولا انا ما حلقتش عندك حتى وجهي حرقني، ولا هذا. بزاف ديال ال clients راه كيقولوها الحلاقة ديالهم. mais دابا هاد الهضرة ماشي غير جيت وقلتها، بحكم التجربة اللي عندي راه كتسمع بزاف بحال هاد الاسئله. انت فاش كتكون كتحلق ويلاه مبتدئ، دائما خصك تسول ال client واش كيضر واش ما كيضرش. مادام انت كتسول انت كتزيد تستافد. هنا في الزغب اللي كيكون تحت اللحية خاصك تشوف هاد جوج صبعتين، هاد جوج صبعان باش كتجبد الوجه، لان الزغب ديال تحت اللحية كله كيفاش كيكون نايض، كاين اللي هابط، كاين اللي طالع، كاين اللي عنده الشكل ديال الموجه. الحلاقة غادي نعرفوا بحال هاد الامور هادي، ولكن انت كيفاش خصك كيفاش تعرف تتعامل مع داك الزغب. دابا هنا شوف مزيان، لاحظ مزيان، هنا كاين واحد الفرق ديال الزغب كيفاش نايض. ولاحظ الصبعه اللي كنت هضرت لك عليه من قبل، الزغب باش تشد الضو راه صعيبة، صعيب باش تشد الزغب. طريقه ساهله وجد ممتازة. حذاري ثم حذاري من هاد البلاصة اللي كنشير ليها، عندها خطر متنوع. اي لحظة يقدر الزبون يسرط الريق، يقدر يهضر بلا ما يعلمك، لكن الا ما كنتيش راد معاها البال راك عارف كيفاش بلا ما نوصيك. هنا اول حاجة كتخدم عاوتاني بالقدام ديال الموس، بحال اللي كأن عندك ستيلو كتكتب به عادي. هذاك القدام ديال الموس هو اللي كيصايب هاد البلاصة. ما كتحطش الموس كامل ولا كتحطو من الجهة اللوراني ديالو، ولا وشوف كيفاش كتنيش على ديك البلاصة، على هاد البلاصة كتنيش. والفتحة ديال النيف، هذيك الفتحة وما بين الجعاب ديال النيف بالقنت كتخدم بالقنت القدامي، كتخدم بالجهة القداميه. وجبد دائما، جبد البشرة دائما، جبد. شوف كيفاش كنجبد انا البلاصة، جبد ديك البلاصة باش تخدم انت مرتاح، عاود ال client حتى هو كيكون مرتاح. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحلقة. ما تنساش تضغط على زر الاشتراك، تخلي واحد like، دير واحد التعليق اختياري.